علاء كيقول لي ديفا ناضت. ما هذا؟ بشتو البارح قلت لكم نغني حسن، نغني حسن ما يوقع هادشي، ولكن هو وقع. اخباركم اول مرة نشوف هادشي بحال هكذا، اول مرة في حياتي. هاد الطباشير كتعقلوا عليه، كنا كنلعبوا به شريطه، كنقطعوه كي تكون شي دار كتقبص وكنقطعو هادي وكنعملوا بها شريطه كنلعبوا فيها في الزنقة. ايوا ان شاء الله خير. ها هي ماشي مشكل، انا ما كنتاثرش بهاد الاوساخ وهاد الشيء. هدف واحد عندي هي الدار تكون عندي معوطه، donc هاد الشيء هذا كن éviter. واحد الاعصاب فيا، واحد الاعصاب مع هاد الشوكولا، وشحال بقاو كيتزادوا فيها، زادوا فيها بزاف بزاف مع المية هنايا، وهي عاو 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 عاو. شوفوا انا غادي نمشي نعاود كوزينه و la chambre فين كنعسو، فين كنجلسو، فين كنتفرجو، فين كلشي. غادي نعاود داكشي. قلت نستغل الوقت باش ما يضيع ليش النهار كامل في الدار. قلت نعمل ماسك وانا كنعمل الشغل حتى يبس لي واحد 10 دقائق حتى ربع ساعة. الماسك ديال يو كوسميتيك كنت ديتو معايا من فرنسا، كان مغشي بهادي باش ما يطرطقليش حيت كنخاف الحوايج جدادين وداكشي. صافي هذا الماسك هذا كيجبد الوجه، كيجبد الوجه وكيعطي واحد l'éclat، واحد la brillance في الوجه. كيجي هو، انا شاريه هو والسيروم ديالو واعر vraiment. هذا السيروم هذا من احسن تعملوه في الليل، ماشي ما تخرجوش به في قايله. فغنعمل دابا، غنكمل هنايا وغادي نرجع لكم. دابا عملت قشع في الماكينة دغيا دغيا، ودابا غادي نمسح وجهي اولا نغسل وجهي مزيان بالماء باردين باش يتشدوا لي les pores. عرفتوا كيفاش الوجه ديالي كنحس به مجبد، ما يمكنش. بسم الله. كنعمل واحد قطرة د الماء وكنبقى ندور بحال هكذا. هذا c'est un peeling كيقشرنا الجلدة ديالنا، الجلد الميت، وكيعطينا جلده بايطه جديدة نقية. نشد الماء نهيج هادشي كيعطينا بشره نقية وبايطه و l'éclat فيها واحد l'hydratation واعرة. ترن ترن ترن. شوفوا وجهي هنايا كيف انا الغمازه الغمازه. شوفوا لي وجهي دابا تحفة تحفه. شوفوا وجهي كيفاش مجبد، باقي ما hydraté تو ما والو، ولكن مجبد. شوفوا لي la peau ديالي. صافي ال peeling هو ان كتجدد الجلدة ديالك. كاين peeling de le corps بحال دابا Photoskin كنعملو في le corps ديالي، ولكن الوجيه ديالي كنعمل هاد جوج الحاجات واعرين vraiment، واعرين بزاف. كيجددوا لك البشرة، كيحيدوا لك الجلد الميت، وكيجبدوا لك وجهك، كيعطيوك واحد l'éclat، واحد بحال la brillance في وجهك، واخا ما م hydratée ما والو. gommage ضروري، خليونا من les crèmes hydratantes، داكشي واعر vraiment، les soins anti-taches وكلشي، ولكن gommage ضروري ما تجدد الجلدة ديالك. اقل حاجة واحد شهرين جوج مرات في الشهر. بالنسبة لهادو غيبقاو لكم 229 درهم كيف ما ديتهم انا وما خلصتش la livraison. غنخلي لكم les infos كاملين هنايا. شوفوا قد ما قليل فين كنعمل boîte questionnaire وكنجاوب عليها، قد ما قليل كنشوف. اصلا نسيت انني عملت boîte questionnaire قبيلتي كندور، وبزاف ديال الناس كتبوا لي بعض الحاجات. منهم هاد السيدة هادي قالت لي انت رجعتي محسوبة على العروبية، من العروبيه. OK العروبية كاع ما معترفين بك هنايا، بزاف عليك تكون طنجاويه وها ها ها، وزعما سميمو. ايوا سميمو ديالي انا ما تقدرش عليا الحبيبة ديالي، نبغي نعمل لك هكذا ولكن ماشي في ستوريات، حيت ستوريات عندي niveau اخر، وسميمو face to face غادي نخليك. ثانيا العروبية انا ساكنة في قنيطره، في مدينة القنيطره، ما ساكنة في العروبيه، ويشرفني انني نكون من العروبيه، حيت الحياة ديال العروبية تعالق مع مدينه. شكون اللي ما معترفش بيا؟ غنجاوبك عليها في story اللي ماشي. تخيلوا دابا معايا هذا وجهي، no filter needed. تخيلوا هذا، شوف عامله غير هذا. شوفوا بقى فيا ما partagé تش معاكم، و déjà قلت صافي ما غنخرجش، غن commander شي حاجة تجيني للدار، ما نخرجش، ما فيا ما نخرج. شوفوا شوفوا لي شوفوا لي شوفوا لي la texture كتحمق كتحمق، ما يمكنش. دابا المشكلة ملي كن partager معاكم la page vraiment انستغرام كيتبلوكالو. قلت علاش لا؟ كيف ما انا كومونديتهم le site، غنخليكم le site، حيت كاين بزاف د الناس، زعما بيني وبينكم، كاين بزاف د الناس ما كيعرفوش يكومونديو من ال site. انا نخليكم le site دابا، كومونديو منه، 229 درهم. ما تخلصوش la livraison، ما تخلصوش. قولوا لهم خوله ما خلصتش la livraison، حتى حنا ما نخلصوش la livraison. كيعطيوك ال gommage حبيبات وهاد ال peeling هذا. شوف، تا الا خرج غنخرج تاني اللي صافي يكون عطاه النتيجه. واو واو، جات عكوزتي عليا، تعطلت عليكم واحد شويه. شوفوا، بالنسبة لطنجاويه ولا ماشي طنجاويه وما كيعترفوش بيا، شوفوا، انا خلقت وكبرت وتربيت وتزوجت وولدت في طنجه. الاجداد، الاقارب، كلشي طنجاوي عندي. خلقت في محمد الخامس وخلقت بنتي حتى هي في محمد الخامس، الطبيب العمومي غزال تبارك الله. وتربيت ما شاء الله عليا وتبارك الرحمن في حي فالفلوري اللي كنقولوا له بافلوري. تربيت فيه وكبرت فيه وتزوجت فيه وطلقت فيه وكبرت فيه وولدت فيه بنتي وكل شيء، الحمد لله. بالنسبة لعائلة راجلي، راشدين من الراشديه، صحراويين. راجلي انا صحراوي قح قح، وانا طنجاويه قحه، وما غيزول لي شي طبيب. هادشي اللي عطا الله، ما عندنا ما نعملو. الحالة مدنيه، الدولة معترفة بينا، كل واحد وفين الاصل ديالو. الحمد لله ولله الحمد على هاد النعمة هادي. المسالة ديال الهضرة سهلة جدا، غنشرح لكم بالتفصيل الممل. دابا انا واحد الانسانة كنوض كنخدم، déjà ساكنة في مدينة ماشي مدينة ديالي، وكتشوفوني ما كنخرجش بزاف فيها، يعني كنبقى غير في الدار، ما كنعرفش فيها الحياة وديك الشيء. ملي كنخدم مع الناس كنسمع allô oui bonjour، allô oui bonsoir، كي دايره، لاباس عليك، امورك هانيه، بحال هاد الهضرات هادو. مثلا انا راجلي يقول لي هاك هكا خوله هذا، نقول له مثلا ما بغيتش، طنجاويه ولكن كنقول له ما بغيتش، حيت صافي سانست راجلي معايا كيهضر بالداخليه ماشي بحالي. صافي كيفتينا العائله، ما بقيتش كنقول العائلة وديك الشيء. صعيبه، كتجيني صعيبه. فحالك دابا انت مثلا غادي يجيك راجل من بلجيكا ولا هولندا ولا اسبانيا، ولا الناس كيطلعوا غير اسبانيا كيبداو يعقوا pero habla español، vale، nada، فهمتوا؟ سهلة جدا. ها هي هاد السيدة كتجاوبني جواب logique، قال لك فاش كتخلط مع الناس كتبدلوا شي مصطلحات باش كلشي يفهمك. كتخلط مع الناس، راه ربي، شوفوا، إنا خلقناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، وشعوب القبائل. فما أدرك، أنا في طنجة وراجلي في قنيطرة، صافي تينا في العروبية ورجعتي كتهضر في العروبية وطنجة بزاف عليك. الله يا بنتي، انا كنمشط شعري بمشطه. علاش كنقول لكم فيها 3 في 1؟ حيت كنمشط باش ما يبقى لي شي معقد، عاد غنعدلو. صافي طلع لي في راسي هكذا، غنعدلو معاكم وانا كنجمع معاكم في ستوريات. صافي اختي، الله يخلينا على الصباغه ديالنا، والا كانت شي حاجة تبدلت فيا قولوها لي نرجعها، غير اللهجة ما اللكنة ما نقدرش نرجعها، حيت ما يمكنش. عندي صحابي بزاف هنايا في شوف، تا صحابي اخرين ملي كنمشي عندهم طنجه صافي كنبليهم بالهضره ديالي، كيرجعوا كيهضروا فحالي، كيرجعوا كيهضروا بالداخليه نيشان. une fois شعري كيتطلق وكيتسرح صافي كنحس انا براسي في شكل، واحد الاحساس ديالي في شكل، كنحس بالانوثه. كنبقى نعمل خوله تحط لك درهم خوله. كتحسوا ديك الاحساس كنا كنحسوا به شحال هادي ملي كنا كنعدلوا الشعر في العيد. صافي وليداتي، رجعت هذه رخيصه، ما غتبقاو صابرين النوبة عند كوافوره. كتعقلوا على ديك الايامات؟ انا كنعقل على ديك الايامات، كنت كنوقف كنتسنى كوافوره حتى 6 الصباح باش نعدل الشعر ب 30 درهم. ايام الزمن الجميل، ايام الزمن الذهبي، واعر واعر. شوفوا، هاد الجهة هادي تعدلت لي، هاد الجهة هادي غادي نعدلها. هادي دائما كنوريها لكم، هادي انا كنقول لكم ماشي ال original، حيت ما كاينش شي حاجة original كتعمل 200 درهم ولا 199 درهم ولا 400 درهم. هادي copie ديالها، ولكن copie ديالها من المانيا ماشي من تشينا. فيها ثلاثة ديال الدرجات. غنعدل هادي ونرجع لعندكم. حدو تا واحد ما كاين في الدار، والسقف صافي تحيد باش يجي كباس غدا يعدلو. صافي حيدو كلشي، جمعوا كلشي. انا في وسط العواد دابا وغنغني لكم. اكتر من اللي انا بحلم بيه، مش قادرة اخبي انا تاني عليه. ده انا من اول ما قابلتني ناداني حبيبي ما حياتي. ان انا ويا ثواني حبيبي معاه. صافي، يطيح عليا هادشي.